من القواعد المعروفة في كلام العرب يقولون لا تجمع العرب بين ساكنين. هذا الكلام يعني ليس على إطلاقه. نعم، العرب لا تجمع بين ساكنين، لكن أحيانا يوجد في كلام العرب ساكنين بشروط معينة وأماكن محددة سنذكرها في هذا المبحث. التقاء الحرفين الساكنين بكلمة واحدة في تلاوة القرآن الكريم. يصح الجمع بين حرفين ساكنين بكلمة واحدة في حالتين، بس في حالتين. ما هما؟ أن يكون الأول من الساكنين حرف مد أو لين، نحو الضال، فهون اجتمع ساكنان ولا لا؟ مين ومين؟ الألف واللام الأولى من اللام المشددة. أتحاج، الألف والجيم الأولى من الجيم المشددة. جوني، الواو والنون الأولى من النون المشددة. نعم. ياسين، الياء والنون. نون، الواو والنون. عين، الياء والنون. فقد يكون الحرف الساكن الأول حرف مد مثل الأمثلة اللي مرت معنا، وقد يكون حرف لين مثل إيه؟ عين. الحالة الثانية التي يصح فيها اجتماع الساكنين من كلمة واحدة أن يكون سكون الحرف الثاني منهما عارضا، اللي نحن بنسميه إيه؟ المد العارض للسكون أو مد اللين. أن يكون سكون الحرف الثاني منهما عارضا، نحو الحساب، تعملون، الرحيم. هذه كل أمثلة عارض للسكون. السطر الثاني قريش، خوف، هذه حرف لين. وقد يكون حرفان صحيحان، يعني لا حرف مد ولا حرف لين، وإنما سكن الأول أصالة وسكن الثاني عروضا بسبب الوقف، نحو من بعد، بعد، عين ساكنة دال ساكنة. القدر، إن أنزلناه في ليلة القدر، فنجمع هنا بين الدال الساكنة وبين الراء الساكنة. السحت، السحت، حاء ساكنة تاء ساكنة. هذا نادر الوجود لكن موجود، موجود. إذن هاتان الحالتان فقط هما اللتان يجتمع فيهما ساكنان في كلمة واحدة. وضح؟ نعم. أن يكون الأول حرف مد أو لين، أن يكون الثاني ساكن سكونا عارضا. طيب، أما في كلمتين، التقاء الحرفين الساكنين في كلمتين، يعني يكون الساكن الأول في كلمة والساكن الثاني وين؟ في كلمة ثانية. نعم. لا تجمع العرب بين حرفين ساكنين في كلمتين، فإن وجد ذلك في كلامهم تخلصوا منه بإحدى الطريقتين الآتيتين. الطريقة الأولى إسقاط الأول لفظا إن كان حرف مد، نحو وقال الحمد لله. قال، هذه ألف التثنية. الحمد أول حرف هو اللام الساكنة، فيسقطون الألف من قال وهي لأنها حرف مد. شو بيقولوا؟ وقال الحمد لله، لكن في ضغطة بسيطة على اللام عند الانتقال، لام قالا، عند الانتقال منها إلى الساكن الثاني. ما القصد من هذه الضغطة؟ أن يبان أن هناك ألف محذوفة. وقال الحمد لله،
إن لم نفعل ذلك وقلنا وقال الحمد لله، يظن السامع بأن القائل إيه؟ واحد. وإذ قالوا اللهم قالوا آخرها واو ساكنة، اللهم أولها لام ساكنة، والأول من الساكنين الملتقيان حرف مد فيحذف لفظا. وإذ قالوا فلا تبقى الواو، إن وقفنا تعود الواو. وإذ قالوا، واضح؟ أفي الله شك، أفل التقى ساكنان فنحذف الياء لأنها حرف مد، فإن وقفنا عادت أفي. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية تحريك الساكن الأول. تحريك الساكن الأول إمتى؟ إن كان حرفا صحيحا أو حرف لين أو تنوينا، نحو من الله، لأنه من نونها ساكنة. نحن نقول والله خلق كل دابة من، إذا نونها ساكنة. إمتى نقول مينا؟ للتخلص من التقاء الساكنين. عليكم القتال، عليكم الميم ساكنة، للقتال اللام ساكنة، فعند الوصل تحرك الميم بالضم للتخلص من، إذن حركتها عارضة. كتب عليكم القتال، إذا واحد عليكم القتال قال لك، سألك قال لك وقف على الكلمة الأولى، شو بتقول؟ عليكم. قال لك وقف عليها بالروم، بتقول له لا روم فيها. بيقول لك ليه؟ بتقول له لأن حركتها عارضة، والروم لا يدخل على الحركة العارضة. إن شاء الله سيأتي معنا بإذن الله. قل اللهم، قل اللهم. طبعا قل فعل ايش؟ فعل امر، والامر مبني على السكون، اذا اصلها قل اللهم. التقى في النطق ساكنان وهما لام قل ولام اللهم، اللام الاولى طبعا. فماذا نفعل؟ نحرك اللام الاولى بالكسر، قل الله. طيب لو وقفنا على قل شو بنقول؟ قل، وقف عليها بالروم، لا روم فيها. ليه؟ لأن حركتها عارضة. دعوا الله، دعوا، هذه الواو ساكنة أصالة، دعوا، مثل دعوا هنالك ثبورا. تمام. هنا نقول دعوا وو. إذن شو عملنا لما التقى ساكنان والأول حرف لين؟ دعوا ودواو لينية، هذه حركناها بالضم، لأن الضم هو الحركة المناسبة للواو. يا صاحبي السجن، يا صاحبي، شو أصلها؟ أصلها يا صاحبين، يا صاحبين، مثنى. لكن لما أضيفت إلى كلمة السجن حذفت النون عند الإضافة. انتبهنا كيف؟ النون تحذف عند الإضافة. شو بنقول؟ يا صاحبي السجن، التقى ساكنان بعد حذف النون، فنحرك الأول منهما وهو الياء بالكسر. شو بتصير؟ يا صاحبي السجن، صاحبي، فهذه الكسرة أصلية ولا عارضة؟ عارضة. نعم، وضح. بالنسبة للتنوين، ونادى نوح ابنه، نوح ابنه، نوح شو آخرها؟ نون ساكنة. ابنه شو أول حرف فيها؟ باء ساكنة. شو بنعمل؟ بنحرك الساكن الأول وهو التنوين. شو بتصير؟ نوحني، ونادى نوحني.
واضح؟ طوى نذهب، أصلها طوى نون ساكنة، طوى نذهب، طوى زال ساكنة، نون ساكنة زال ساكنة، بنحرك النون بالكسر اللي هي التنوين، يعني شو بتصير؟ طوى نذهب. وضح يا أخواني؟ تنبيه: الأصل في التخلص من الساكنين من كلمتين أن يحرك الساكن الأول بالكسر، هذا أغلب الحالات هكذا، نحو قل اللهم وأن لو استقاموا أم ارتابوا. وقد يخالف هذا الأصل إما إلى الفتح لأنه أخف الحركات، نحو من الله ألف لام ميم الله، أو إلى الضم في ميم الجمع، نحو عليكم القتال بهم الأسباب، أو للمجانسة مثل دعوا الله يا صاحبي، ففي الأولى ضممنا لأنها واو، وفي الثانية كسرنا لأنها ياء. هذا هو مبحث التقاء الساكنين.